حديثنا، هل تخشى شيء ما في حياتك أو؟ والله مفاجآتها تخوف الدنيا يعني حقيقة، بس أنا ما اكو قصيدة ما قريتها أريد أقراها. إيه تفضل. أنت عندك بعد وقت؟ عندنا وقت، عندنا وقت. ها؟ عندك وقت؟ عندنا وقت في بس. خوش. في قصيدة ما أنت بعيد. هاي نقفل بيها مثل ما يقول. خلص هاي بنختم فيها وسمعنا هلا قصيدة. إيه بس هاي قصيدة هم حلوة يعني هاي. تفضل. نحن يعني ما طولنا احنا طالما باجواء المناسبة الى اربعينيه الامام الحسين عليه السلام. نعم. فنقول سلاما على الحسين بكل الازمان، شهيد الدين نبراس العقيدة، سلاما من ضمير يهز الابدان، وكلام الزين كل بيت بقصيدة، على اللي نذر دمه وصار عنوان، وصوت الله اكبر ضمن الشيده، تقبل يا الهي هذا قربان، زينب قالت الحكمة السديدة، حبيب قولها وفرح الحزنان، بولاية علي الدجية السعيدة، بكينا بدم عليه وقالوا معدان، وحزن معدان على السيد نزيده، بكينا بدم عليه وقالوا معدان، حزن معدان على المولى نزيده، على دربك بشينا ودربك ايمان، ويا هنيال المشى بدرب اللي يفيده، واحدنا يضحي وعدنا برهان، حب حسين يمشي بدم وريده، حب حسين يمشي بدم وريده، حفيدك سيدي ننتظره للآن، المهد المنتظر كنا نريده، ملاك من السماء وبهيئة إنسان، وكلام الله مكتوب على إيده، حسن العاقبة ما هو بالأضغان، بحب المصطفى وحق الصميدة، حسن الآخرة حسن العاقبة ما هو بالأضغان، بحب المصطفى وحق الصميدة، علي خبز الفقير وستر العريان، علي فرحة يتيم بليل عيده، علي صقر الوغى والباقي غربان، علي فارس مضر والصيد صيده، علي رد الشمس من فات الاذان، وردت له الشمس ما ردت، علي رد الشمس من فات الاذان، وردت له الشمس ما ردت ايده، علي فوق الارض من يمشي قران، وتطويل الارض تندل بعيدة، علي بسيف اصبحنا اسلام واخوان، وقبل كنا نتعارك على الثريده، قبل كنا نتعارك، علي مسقط راسه مكة موش طهران، وبعض الناس تتغابى وبليده، علي مسقط راسه مكة موش طهران، وباقي الناس تتغابى وبليده، علي بيه تشرفت كعبه الايمان، وبيت الله علي المولى وليده، علي بسيفه، علي بسيفه، علي هدم الاوثان، وعلى اجتاف النبي صعد عضيده، واذا بذيك اختلفنا وانت زعلان، اوقف بالنجف واقرا القصيدة، انا امي انذرتني للحسين لسان، وكل بيت لا اقوله تقل عيده، انا امي انذرتني للحسين لسان، وكل بيت لا اقوله تقل عيده، قالت فاطمة والقول عرفان، اللي يزور حسين نشفع له ونفيده، قالت فاطمة والقول عرفان، اللي يزور حسين نشفع له ونفيده، لو نبيده لخل الدمع نهران، حتى حسين يروض موليده، ولو نبيدي لخلص العمر حزنان، وامشي الكربله والحزن زيده، وحق دم الحسين الطاعة عطشان، لظل امشي بدربكم ما احيده، سلاما على الحسين بكل الازمان، سلاما على الحسين بكل شهيد الدين نبراس العقيدة، سلاما من ضمير يهز الابدان، وكلام الزين كل بيت بقصيدة، كلام الزين كل بيت بقصيدة. رح نسمع قصيدة ما أنت بعيد. ما أنت بعيد؟ ما أنت بعيد طلبا من فراس. فراس دائما تدلل عليه، فراس دلل يا فراس على ولدنا هذا، وهذا مبدعنا. يعني شو انتم على ما يتطون لا شيء يعني شو صحيح، بس ما يخالف، احنا اجرنا على ابو عبد الله، ما نريد منكم كل شيء. فراس لو سمحت، كل شيء ما نريد منكم، احنا اجرنا على ابو عبد الله. ما انت بعيد ها؟ ونختم لو عندك حكي بعد وراها. لا خلص راح يكون ختامنا مع القصيدة ما انت بعيد. اوكي رح نختم وبعدين تكون القصيدة. بدي اشكر وجودك معنا، شكرا لكم مشاهدينا لمتابعتكم للحلقة، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم وكلنا سمع للشاعر القدير. تفضل. ما انت بعيد، انت العين واقرب من جفنها انت. ما انت غريب، انت الوالد اللي يحضن بديه ولده وبنته. وما انت وحيد، انت الشعب كله بشيعته وسنته. من هو اللي قال لا السيف؟ من هو اللي قال لك ناسيك؟ هم ينسى القمر وقته لو نبض القلب يتنكر دقته. بس عشقك عشق مفضوح وعشق الناس كلها مساتر وسكتة. صرت انت سبت وبرقبة يهودي، هم شايف يهودي يجوز من سبته. انت الفارس اللي يسبق هبوب الريح وما اظن خير سابقته. وانت اللي يرحم ترابك كحل للعين ودول ما شفت علته. ومن طينك نحن جفوف المعرسين وكل اصبع فرح من طينتك طكته. وانت الريحة ترابك ترد الروح هيل وزعفران وعنبر بشمته. ومثل تراب قاعك ما لقينا تراب يرحم للصلاة من طينته تربته. انت ينام بيك المرتضى الكرار ابو الحسنين تلوذ الناس كلها بشارته وبخته. وانت ينام بيك بكربلاء حسين الما بايع الطاغ ودنق رقبته. وانت اللي بيك ظلت شارة العباس لما طاح دنق للفرات وباسه من شفته. من طلعت منك يوم طرني البين قلبي وياي ما جبته. اثاريني نسيته هناك عندك قلبي امنته. شتلته بجرف دجل الخير ويسباح الشواطئ شربك تبته. وامتد عروقه بوسط ذيك القاع ومن ماي الفرات ودجله عمته. ولما صار ينقل جدمه بين الناس اخذته وياي للكاظم على الشباك زورته. صح هسه اصبحت من وطن نيدرلاند هولند الهوية وشعري جللت. وصحت اقلمت ويا الغرب فدنو وصرت ماسخ مثلهم والملح عفته. وصح قمت ارطن رطنهم لما يرطنون ولسان العرب بالاعجم كسرته. لكن ما ادري شنو يصير بيا من يوم طاريك. اشوف انك دفو تموز وسطشته. واثاريني مثل طبع النخل لو طال يرجع للاصول وتنحنش عفته. العالم نسى يوم 11 من ايلول صارت بيك سالفته. ناس تقول لازم نحتويه ونشفط البترول ونعوض الراحة ونسرق بركته. وناس تقول لازم هالحصار يدوم، وناس تقول لازم ننزع اسلحته، وناس تقول خطيه اطفاله ماتوا من الجوع، وناس تقول حيل وياه ما حمد ربه وشاكر نعمته. وانت بين هذا وذاك صاير شبح لليربون ويا اهل قام ضدك سددت فكته. شيل انك حلو والدول منا تغار ما عندهم اللي عندك من مجد نلته. انت اول وطن ادم وضع جدمه عليه وقال يا الله ولنك وصله من جده. وانت اول وطن حب النبي ابراهيم ودعا ربه يصوله برحمته وعزته. وانت اول وطن مرسى السفينة نوح ونبي ايوب ناخت بيك راحلته. وانت اول وطن علم العالم ابجديه ويكتب التاريخ. وانت اول وطن قانون سننته. وانت اول وطن قالت للشمس يما صباح الخير ولو رادت تمسي تمسي يم قبته. وانت اول وطن ما تشبه الاوطان ما ادري شلون ربك خالقك سبحان رب شلون صورت العراق وبس علينا يلوق واحنا نلوقنا لما يحل وقته. ذول اهل الغدر من عندك الشردو يا هل طاح منهم ما اجوا عندك. كان جيبك موشلك لما العرب ينخوك عزيز المال هيك وهيك طشرته. شو لما انطحت ما حد اجاك وقال عد عيناك وانت جروحك ينزفن مثل دمع الشمع سكته. بقيت وحيد مدب بساحة الميدان واطفالك عليك بصفك ينوحون وانت تون ولا مثل قبل مذبوح وانت توجيت على جرحك قمت ما اهتميت. خاف الشامت يشوفك طريح ويشتفي بشبته. طبع بيك المكابر، طبع بيك المكابر اكبر من الآه اكبر من غدرهم يا بخت لفته. كم غازي بغازي البر عليك وزال وتكنس السنين مقبع بذلته. صفوا بالمزبله ويلعنهم التاريخ وكل ذول الغزاة اشخاص راحوا والبقيت انت. تراب بلادنا يرفض جدام الاجنبي والغازي والمحتل. تراب بلادنا بس انبياء الله ساحكته. تراب بلادنا بس انبياء الله ساحقت. يعطيك العافية. تسلمي. كان لقاء كثير حلو. وانت حلوة. تسلم. انت ممتازة.